تعالي يا عروسه. انت بتعملي ايه؟ بقى هي دي اللي انت سبتني وسبت الدنيا كلها علشان تاخد واحده برجل واحده وبطرف صناعي؟ حرام عليكي، انا ذنبي ايه؟ انا ما اخترتش ده. حرام عليكي تكسري فرحتي في اول يوم ليا. ليه يا بنتي؟ انا اذيتك في ايه؟ اذيتيني في انك خدتي اكتر بني ادم انا حبيته في الدنيا. انا اللي اولى بيه منك مش انتي. انا مش مصدق اللي بيحصل ده، انا حاسس ان انا بتفرج على فيلم. هو انا يعني يا اخويا اللي مصدقه بقى عادل ابن جوزي يتجوز واحده رجلها مقطوعه؟ وانت ما قلتش رايك في المصيبه السوداء اللي جابها لنا عادل دي؟ واحده رجلها مقطوعه؟ انت بتتكلمي ازاي؟ ما يصحش الكلام اللي انت بتقوليه ده حاجه بتاعت ربنا مش بايديها. ينفع كده يا سليمه تعملي كده قدامهم؟ ايوه علشان انا بحبك مش هي، ولازم هما كلهم يعرفوا ان انا اللي اولى بيك مش هي. انا اللي مناسبه ليك يا عادل. انت واحده مجنونه، ده نصيب. هو اختارني انا، ما اختاركيش انت. هتجبري نفسك عليه؟